قد أطل علينا شهر رمضان المبارك، وأذكر في هذه الحلقة للصائم الأمور الذي لا يفطر. المسألة الأولى: لو أكل الصائم أو شرب ناسيا لا يفطر، وإن أكل ملء بطن، بل لو أكل أو شرب مرارا كذلك لا يفطر. المسألة الثانية: لو رأى صائما يأكل ناسيا، فإن كان ممن يقدر على الصوم يجب عليه تذكيره، وإلا فلا، أي لا يجب عليه تذكيره. المسألة الثالثة: لو ابتلع أحد بصاقه لا يفطر ولو كان كثيرا. المسألة الرابعة: لو أكل تنبول وبالغ في المضمضة ونظف فمه ولكن بقي أثر الحمرة في بصاقه فلا بأس به. المسألة الخامسة: لو استنشق النخاع ووصل إلى حلقه فبلعه لا يفطر، وكذلك حكم ابتلاع اللعاب والبصاق. المسألة السادسة: لو كان مقدار الدم أقل من البصاق ولم يشعر بطعمه في الحلق لا يفطر. المسألة السابعة: لو تذوقت امرأة ملح الطعام ثم بصقته ولا يفطر، ويكره ذلك دون الحاجة إليه، إلا لمن كان زوجها سيء الخلق وتخاف غضبه على عدم اتزان الملح وغيره في الطعام، لا يكره لمثلها. المسألة الثامنة: يكره للصائم مضغ شيء لإطعام الصبي إلا للضرورة الملحة الشديدة. المسألة الأخيرة: يجوز للصائم استعمال السواك ولو كان طريا، حتى لو شعر بطعمه في الحلق كسواك شجرة النيم لا يكره ذلك. نسأل الله تعالى أن يوفقنا الأعمال الصالحة.